السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في فيديو جديد وفي موضوع جديد في قناتكم المختص التربوي عبد الرحمن. إذا اليوم بغيت ننبه الإخوة والأخوات على واحد الرسالة اللي كيتوصلوا بها بزاف ديال الناس في مواقع التواصل الاجتماعي، منها خاصة في الواتساب. كتجيهم هذه الرسالة كيف ما كتشوفوا في الصورة. عافاكم، بحال هذه الرسالة اللي جاتو بحال هذه الرسالة ما يضغطش على هذا الرابط وما يدخل اي معلومات، راه النصب والاحتيال. هذه بغيت ننبه الاخوة والاخوات حيت بزاف وقع لهم النصب والاحتيال في بهذه الطريقة. اللي جاتو بحال هذه الرسالة عافاكم ما تدخلوش لهذا الرابط وتم حظر هذيك النمرة اللي صيفطت لكم بحال هذا ال message هذا. اذا ردوا البال الاخوان، هادشي بالمناسبة ديال كاس افريقيا في المغرب، ردوا البال بزاف لمثل هاد الاشهارات ومثل هاد الاغراءات اللي كتجي على شكل رسالة في الواتساب او مواقع التواصل الاجتماعي اللي هي فيسبوك والواتساب. واغلبيه مسكين كيدخل هاد المعلومات وكيدير مثلا النمرة ديالو ولا كارت وكذا، وفي الاخر كيتم النصب بهذه الطريقة. اذا ردوا البال عافاكم، و هادشي اللي بغيت نبين لكم في هادشي فقط هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله. ما تنساوش اخوتي ديروا واحد ال partage لهاد المعلومة باش كلشي يستافد ونصحوا بيناتنا، وما تنساوش تدعمونا في القناة ديالنا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.